Bon، match باهي، l'Étoile خير برشا من اللي كانت فيه. الحقيقة نتاع ربي ولات كره مزيانه. Bon، احنا زاد عملنا ماتش باهي، mais on a manqué de réussite، ضيعنا برشا كور. صار ساعات في الكوره. Heureusement في ظل هذا كل معناها خرجنا ب nul اللي هو في صالحنا ويخلينا الوالا، وباذن الله ان شاء الله نترشحوا الوالا. ان شاء الله في المستقبل نراجعوا رواحنا شويه. ساعات هالحاجات هذوما كيما ال manque de réussite يجيوك على بكري خير من اللي يجيوك وقت ما عادش تنجم تصلح. الحمد لله، pieds sur terre، نكملوا طريقنا. مازال عندنا يعني توا ال phase finale نتاع التيتروات، que ce soit coupe ولا championnat. ان شاء الله نزيدوا نخدموا على رواحنا برشا وربي يوفقنا ان شاء الله. ان شاء الله احنا الاربعة معنا هيثم زاد قواوي، معناها اربع حراس، ان شاء الله نكونوا حاضرين le jour J، نخدموا مع بعضنا. عندنا معناها برشا coordination بين بعضنا، ما عندناش حساب شكون يبدا، شكون ما يبداش، شكون يكمل، فهمني؟ وهذيك اهم حاجة في ال sport، كي تبدا القلوب صافية وتبدا عندنا objectif واحد، حتى البركة كما يقولوا فيها تجي معانا. وان شاء الله ان شاء الله الشيء هذا يعاوننا في ال phase finale ان شاء الله. تقا حاب يولي clubiste peut-être، هو مازال صغير، نتمنى له التوفيق وان شاء الله ان شاء الله قدامه مستقبل باهي عليه، يتلهى في الكورة وحاب يولي clubiste مرحبا به. كلمة للجماهير. ان شاء الله ديما معانا كالعادة وان شاء الله نفرحوكم وان شاء الله نفرحوكم اخر العام ان شاء الله ان شاء الله.